الله قد أحاط بكل شيء علما اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. भैया खाने का तो पूरा भाईजान इस्लामाबाद जुडिशल कम्प्लेक्स आप ये मनाजिर देख सकते हैं।